في الحلقة دي إن شاء الله هنتكلم عن إيه هي أحدث الطرق اللي بنستخدمها عشان نشخص شخير أو انقطاع التنفس أثناء النوم. خلينا نقول بس حاجة في الأول، هو ليه المريض بيشخر وهو نايم بس؟ يعني ليه ما بيحصلش الشخير دوت وأنا صاحي؟ ما هو نفس مجرى التنفس ونفس الضيق. اللي بيحصل إن أول لما الإنسان يبدأ ينام، أولا وضع الجسم بيختلف، فيبقى لو نايم لورا كده اهوت مع الجاذبية في اللسان ممكن يرجع لورا، سقف الحلق يرجع لورا، يعني في حاجات بتتغير في تشريح البلعوم أثناء النوم. رقم 2 إن لما العضلات بترتخي أثناء النوم، المنطقة دي كلها عضلات، فبيحصل ارتخاء في العضلات ديت، فبيزيد الضيق اكتر اثناء النوم، ولذلك الشخير يبان اكتر اثناء النوم. الا في حالات احنا في بعض الاحيان تقدر تشخص اسباب الشخير والمريض وهو صاحي فيما يعرف اللي احنا بنقول عليه ستاتيك اوبستراكشن. ستاتيك اوبستراكشن يعني انسداد في مجرى التنفس موجود الانسان صاحي وانسان نايم. زي ايه؟ زي اللحميه، حاجه كبيره سد الانف، اعوجاج جامد قوي في الحاجز الانفي، زي لوزتين يبقوا كبار قوي وقريبين قوي على بعض وسادين السكه. ده الانسان وهو صاحي بيبان المنظر دهوت، وده مش في كل الاحيان يعني برضو، ودي صعوبه الموضوع ان مش في كل الاحيان. وده يعني ده واضح ايه سبب الشخير او انقطاع النفس، ان في حاجه سد السكه سواء صاحي او نايم. لكن في حالات كتير قوي ما بيبقاش فيه الموضوع ده خالص، بيبقى مجرى التنفس كويس ومفيش حاجه باينه، لكن المريض لسه برضو بيتخنق وبيشخر اثناء النوم. وده اللي بنقول عليه الدايناميك اوبستراكشن او انسداد في مجرى التنفس نتيجه زي ما قلنا ارتخاء العضلات وتغيير وضع النوم وبالتالي احنا لما الكشف العادي ما يبينش الاستاتيك اوبستراكشن الواضح ده، هو نبتدي نعمل للمريض حاجه من حاجتين. دراسة نوم يعني ان احنا بنركب جهاز على المريض. دلوقتي حتى الموضوع بقى تحسن كتير قوي وبقى بيسموه البورتابل مونيتورنج، ان احنا بنركب الجهاز وبنخلي المريض يروح البيت ينام بالجهاز دهوت، والجهاز دوت يبتدي يسجل ايه اللي بيحصل اثناء النوم، يطلع في الاخر كذا كيرف كده اهوت عامل زي رسم المخ، بس احنا بنقول عليه رسم النوم. فكره الجهاز دوت ايه او فايدته ايه؟ فايدته حاجتين. رقم واحد ان هو يبين ايه المشكله، يعني هل المشكله فعلا في ضيق في مجرى التنفس في المنطقه دهيت، وده بنقول عليه اوبستراكتيف ابنيا او انسداد في مجرى التنفس انسدادي، ولا ان العضلات بترتخي زياده نتيجه مشكله سنترال، مشكله في المخ بتخلي العضلات ترتخي زياده ساعه النوم، وده بنقول عليها سنترال ابنيا او انسداد مركزي في مجرى التنفس اثناء النوم، ولا في الرئتين نفسهم بالذات في الناس اللي هم في الوزن بيبقى جامد قوي، الحجاب الحاجز ما بينزلش لتحت والرئه ما بتتفردش كويس، بينتج عن ذلك ان الهواء بيخش والاكسجين بيخش لغايه الرئه وما بيخشش من الرئه للدم، وده حاجه اسمها هايبو فنتيليشن سندروم او يعني كسل في الرئه اثناء النوم. واضح جدا ان علاج دي غير علاج ده غير علاج دهوت، فبالتالي ده مهم جدا في التشخيص. رقم 2 في فوائد دراسه النوم، قد ايه بيحصل الاختناق اثناء النوم. طب هي تفرق؟ طبعا تفرق. احنا حتى بنمثلها ان لو في اتنين مرضى عندهم سكر نفس اعراض السكر، ما تقدرش تديلهم علاج السكر غير لما تعمل لهم تحليل السكر. يفرق في ايه؟ يفرق ان واحد مثلا سكره 200 250 عن واحد سكره 600، ده هتديله انسولين وهتشكشكه، والتاني هتديله اقراص تعالج بيها السكر. هو يمكن المثل بسيط شويه بس احنا عايزين يعني نوضح. دايما نقول برضو لو انت عندك مسمار صغير ممكن تجيب شاكوش صغير عشان تحطه في الحيطه، لكن لو عندك مسمار كبير لازم هتجيب اداه اكبر عشان برضو تتعلق نفس المسمار. فهي الفكره اللي عنده اختناق بسيط غير اللي عنده اختناق متوسط غير اللي عنده اختناق شديد، تفرق في التدخل سواء بادويه سواء بجراحه سواء حتى بعلاج تحفظي. احنا بنقسم الناس، لو واحد بيتخنق اقل من 5 مرات في الساعه الواحده من النوم ده طبيعي، وده ممكن اي واحد فينا لو عمل دراسه النوم ولقى نفسه بيتخنق مره مرتين 5 مرات ده طبيعي. من 5 مرات لغايه 15 مره اختناق في الساعه الواحده من النوم ده اختناق بسيط. من 15 مره ل 30 مره اختناق متوسط، فوق ال 30 مره اختناق شديد. واحنا شفنا ناس بتتخنق فوق ال 100 مره في الساعه الواحده. يعني الموضوع يهيئ للناس ان هو يعني ايه، يعني 100 مره بيتخنق، 100 مره كل مره النفس يتوقف لمده 10 ثواني، هو بيحاول ياخد نفسه مش عارف والدنيا مسدوده، الاكسجين يبتدي يقل في الدم وثاني اكسيد الكربون يزيد، ضربات القلب حتى تبتدي تقل، لغايه لما تيجي في فتره بعد ال10 ثواني دول يقوم ويبتدي ياخد نفسه تاني، ويبقى كل دهوت اسمه سايكل او اسمها ابنيا، حصل ايفنت يعني اثناء النوم او حصل اختناق اثناء النوم. نعد بقى دول كم مره في كل ساعه من النوم عشان نعرف هو بيتخنق كم مره في النوم. الحاجه الثانيه اللي احنا برضو بنستخدمها غير دراسه النوم، دراسه النوم قالت لنا المشكله فين وقالت لنا كم مره بيحصل اختناق، بس ما قالتش لو هي المشكله هنا اهو فين بقى، هنا اهو في مجرى التنفس، في الانف ولا في البلعوم ولا في اللسان ولا في الحنجره، فين ما بانش. فده اللي بقى بيظهر دلوقتي. كنا زمان لما كان اي حد بيشخر وعنده مشكله هنا اهوت خلاص يعمل عمليه بنقول عليها رفع سقف حلق، او بالانجليزي بيقولوا عليها يوفيلو بالاتو فارينجوبلاستي او يو بي بي بي، هي عمليه واحده وخلاص. الدراسات الكتير دلوقتي لقت ان نسبه نجاح العمليه ديت لا يتخطى 40
50% من اللي اتعمل قبل كده اهوت، ومعنى كده ان العمليه ديت ما كانتش سحر، يعني ما كانتش هي دي اللي بتعالج كل الناس، ففي 50 60% تانيين عندهم اسباب تانية في انسداد التنفس اثناء النوم. صحيح احنا قلنا دلوقتي اوريدي لو في مشكله فوق او مشكله في الرئه علاجها اصلا مش جراحه، وفي نفس الوقت لو في مشكله في مجرى التنفس مش بس في سقف الحلق. هنا بقى ظهر قيمه منظار الجهاز التنفسي اثناء النوم اللي هو بيقولوا عليه سليب اندوسكوبي، ان احنا نخلي المريض ينام ونبص عليه بمنظار وهو نايم من جوه ايه اللي بيحصل وايه اللي بيتسد، ايه اللي بيتذبذب وبيطلع صوت الشخير وايه اللي بيتسد تماما وبيعمل الاختناق. ان احنا نعمل المنظار دوت وانسان نايم مش سهل قوي. دراسه النوم احنا بنركب الجهاز تقريبا بيبقى كله بره الجسم على البيجامه اصلا، والمريض بينام بيه وبيبتدي يسجل زي جهاز رسم القلب اللي هو الهولتر ده. هو سهل ان هو يتعمل من غير اي مشكله، لكن ان انا ادخل منظار جوه مجرى التنفس مش حاجه سهله قوي. يعني المريض اصلا وهو صاحي لما بندخله المنظار بيبقى متضايق منه، فبالك وهو نايم عمره ما هينام، يعني مش هيخش في النوم. ظهرت دراسات كتير دلوقتي لقوا ان في ادويه بتخلي المريض يبتدي ينام، ولكن مش نوم بنج يعني نايم نتيجه بنج كلي، لا نايم نتيجه منوم بيتاخد في الوريد وبيخلي الانسان يبدا ينام كانه نايم في البيت بالظبط، ويبدا يشخر، وبعد الشخير لو في اختناق يبتدي يتخنق ويتسد مجرى التنفس نفس اللي بيحصل في دراسه النوم. فاخدنا الفكره دهيت وبقت تعمل دلوقتي ان احنا بندخل المريض بندخله في اوضه عمليات، بيركب كانيولا لاين، يبتدي ياخد الدواء دوت بيتاخد بجرعات محسوبه علشان ما يبقاش بنج، يبقى مجرد منوم. يبدا المريض يخش في النوم في درجات من النوم، يبدا يحصل الشخير، وبعد الشخير يبتدي يحصل الاختناق وينسد مجرى التنفس، وبعدين يبتدي يتفزع زي ما بيتفزع في البيت بالظبط، بس احنا بنبقى شايفين اللي بيحصل جوه. بنشوف ايه؟ بنشوف من اول الانف ايه اللي ممكن يسد الانف، اعوجاج الحاجز الانفي، او تضخم غضاريف الانف، او تضخم اللحميه اللي موجوده في البلعوم الانفي، او تضخم موجود جوه في البلعوم الانفي في الانسجه بتاعه البلعوم الانفي، او ننزل بعد كده ورا الانف ارتخاء سقف الحلق، وده اللي كان اشهر سبب موجود زمان وما زال اشهر سبب ولكن ليس السبب الاساسي. تضخم اللوزتين لو هي موجوده وهي بتسد، او ان جدار البلعوم يبدا يسد، او ننزل تحت اكتر نبص على قاعده اللسان، مش اللسان ده، اللسان اللي هو قاعده اللسان ساعات بتبقى متضخمه قاعده اللسان وتبقى ساده، او الحنجره نفسها تبتدي تسد الحنجره، سواء لسان المزمار بيقفل على الاحبال الصوتيه او الاحبال الصوتيه نفسها هي اللي بتقفل على بعضها اثناء النوم. واضح كده ان هو في اسباب كتير قوي بتسد مجرى التنفس غير بس سقف الحلق. احنا بنشبه بقى دايما دراسه النوم والمنظار اللي هو التشخيصي اثناء النوم الاثنين زي البازل، الاثنين بيكملوا الصوره. ده بيقول المشكله فين وقد ايه، والتاني بيقول بالظبط لو احنا خلاص وصلنا للمشكله دهيت فين بالظبط في مجرى التنفس عشان يبقى التدخل دقيق، وعشان بعد كده هو تبقى نسبه النجاح عاليه. وده خلى نسبه النجاح العمليه لما ما يكونش الوزن كبير توصل من 90 ل 95%، غير لما كانت زمان بتوصل ل 40 50%.